السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالا خويا، واحد الفوق واحد لتحت، معليش. تما عود تشوفينا بلاستيك، دوك عود تشوفينا نيلو، عود تشوفينا بلاستيك. كذبت علينا الخطرة الأولى، عيطت لي لوين، قلنا كذبة خفيفة والغاشي يقول يكذب، معليش دعبو. لاش دا؟ ما كنت 999 مليون بروتين، قلنا معليش. هذيك la taille اللي راح تاكل 999 مليون بروتين، البعجة وتفرزع من المقارونة والتيتي والدمير في الكراج. تي الحفاف ما تروحش ليه من ديسمبر حتى لاكتوبر، تدخل ليه تقول جاتو bricolage يخاف. الحاجة الأولى لازم يحفلك métrage، لخطركش عندك un grand terrain من الفوق، اللحية ويزيد يلقط الحوايج هذوك اللي تقولهم moustache. تخدم menuisier، حبست لي راسي انا نهار قلت لي نخدم menuisier. انت نجيب لك تعاود لي الخزانة، تخاف نلقاها table de nuit، خزانة تقلب هذا tellement صغير هذيك هي. كيف راك تمونطي في الشنافر، كيف راك تمونطي فيهم؟ برك جاني سمعتك في الفيديو، انني ما شفتوش، شفتو اليوم صباح برك الفيديو تاعك هذا، حبست لي راسي كي جيت معدل من الدروج. خلاص كانت راس visible تمشي زدت عندها شعلت، جاي محدر لي تنكز ندير لي نواظر تاع توني ستيوارت متصور في الظلمة، الله لا يتربك. محدر تنكز لابس لي البرنوس هذاك tissu تاع زور، ندير لك لابس الزور هذا، surtout كي زدت حليت. خرجت la pompe à eau، خرجت la pompe à eau هذيك، الله لا يتربحك بهدلت بينا مسختنا، ما دخلين ونهادو يطيروا بالضحك. علاش؟ لاش تو؟ هاي ليك اصرح كيما حبيت. ملي جبت لي الجورنان هذه كي الطوابق كي الورقة هذيك اللي جبتها ماكلها الفار، تقول داوجت مع صيد. هذيك كارطه وحق الاولوية، هذيك تاع حق الاولوية دير لها هكذاك، تبيت بها داكها في الجيب l'arrière وتبيت بها، وانا ومافول وعين عباس والواحد مبقاش d'origine من la maison قبل ما يخرج من l'emballage d'origine مهبول. تك مهبول، انني مريض مهبول وجوي. Bonsoir bonsoir bonsoir، مرحبا بك bonsoir. هذا واش راك حاكم منا bonsoir؟ قول لنا خطره برك bonjour، خطره بريدة برك وجه الروبيني. ياك 999 مليون بروتين، المقالي كل حطو عندك، تقولك مقلة. اخطيني يا سي، تاخذ من رايي غير اخطيني، راك درت لنا سرق، عفسناك ما حبيتهش، ضربناك بماسيطه ما حبيتهش. احشم السيد لذنك في الوجه ربي يعفني. انا نزيد نشوف الفيديو تاعك هذا الخطرة، نشوف ونقول لك كلمة نهضرها لك بكل روح رياضية. يا السيلان واش يطرب ياكلك، ماشي الكف والبف. عليك 5 سنين دوز. كان جيت نحكم شوي في البلاد هذه، على بالك بلي نحكم عليك ب 50 شماخ وعامين كاسه ب tronçonneuse. Ils sont capables يلقاو في ظهرك صخرة الأم. تدوش ما تروحش ليه ما تعرفوش، تقول 100 sangliers في ظهرك هذا. الله لا يترباك. جرو خلاص.